السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة في محاضرة جديدة من محاضرات الدوائر الكهربية. ومحاضرة اليوم هي المحاضرة رقم 11، هتبدأ في وحدة جديدة. هذه هي الوحدة الثالثة من الكتاب المقرر في هذا المنهج. وطبعا موضوع هذه الوحدة هو Method of Analysis، هنتعامل فيها مع طرق عديدة لتحليل الدوائر الكهربية. وهنبدأ بأول موضوع اللي هو النودال أناليسيز. الشابتر هذا بيحتوي مجموعة من المواضيع بتتناول introduction، بتتناول nodal analysis with voltage source. معناته هندرس الموضوع إلى شقين. الشق الأول هنبدأ بدون ما نتعامل مع الفولتج سورس، ثم هندخل الفولتج سورس وهنشوف كيف نتعامل معاه. هننتقل إلى موضوع آخر اسمه المش أناليسيز، وكل من النودل والمش بيعتمدوا على الكيرشوف لو. فالنودل أناليسيز بيعتمد على كيرشوف كارنت لو، والمش أناليسيز بيعتمد على الكيرشوف فولتج لو. والمش أناليسيز برضو هنبسطها في الأول بدون باور سبلاي، وبعدين هناخد with current source. ماشي الحال؟ هنعرف ليش عملنا هيك، وحنتعلم على حل مجموعة من المسائل والتمارين بطرق جديدة هتدخل فيها اللي هو بعض حساب المصفوفات. خلينا نشوف الآن. لو أنت أعطيت دائرة مثل هذه الدائرة تحتوي على 2 current source، 1 أمبير و4 أمبير وثلاث مقاومات، فالمطلوب منك how to determine the voltage across each resistor, the current across each resistor, and the power generated by the current source. المفروض انه يكون في عندي بعض القواعد الاساسيه اللي بنتعامل فيها مع هذا الموضوع، واسال حالي سؤال: what are the things which we need to note in order to determine the answer. ما هي الشغلات اللي لازم انا اعرفها؟ في الحقيقة عشان نجاوب على هذا السؤال انت معاك الأسلحة الكافية لحل هذا السؤال، اللي هي قانون كيرشوف الأول، كيرشوف كارنت لو، كيرشوف فولتج لو، وأومز لو. الآن هذه أدواتك، كيف سوف تسخرها للتعامل مع مسألة من هذه المسائل؟ How should we apply these laws to determine the answer. الطرق التقليدية اللي انت درستها لما بصير في عندك 5 متغيرات و6 متغيرات بتصير معقدة جدا. نبدأ بالموضوع المحاضرة اللي هو النودال أناليسيز. النودال أناليسيز it provide a general procedure for analyzing circuit using node voltage as a circuit variable. هذا فكرة عمل النودال اناليسيز، اني انا بدي اتعامل مع النودل او النود فولتجز كمتغير. المحاضرات اللي فاتت كلها مين كنا نتعامل كمتغير؟ الفولتج إليمنت. كنا نروح على كل إليمنت من إليمنتس تبعت الدائرة الكهربية ونتعامل مع الفولتج تبعها، زائد في ناقص 5 في وهكذا. الآن احنا لا، بدنا نترك الإليمنتس ونتعامل مع النودز اللي موجودة في الدائرة. هذا إلها ميزة كويسة، إنها بتقلل عدد المعادلات اللي بدك تحلها جبريا مع بعض، وهذا بسهل عليها كتير. لذلك choosing node voltages instead of element voltage reduces the number of equations one must solve simultaneously. وإحنا طبعا لما بدنا نحل معادلات آنية، لو كانت معادلتين بيكون أسهل، لو كانت 3 معادلات أسهل، أما إذا راحوا 4 و5 و6 بصير إيش؟ الأمور شوية معقدة. ولذلك بدنا نتعلم الآن على هاي الطريقة. هذه الطريقة إلها خطوات، إلها ستيبس. خلينا نشوف. أول خطوة من خطوات النودل أناليسيز step to determine the nodal voltages، بدنا نعين شغلة بنسميها الريفرنس نود، اللي هي نقطة المرجع. احنا دائما بنعتبر انه النول اللي هو تبع خط الكهرباء هذا الريفرنس، هذا الزيرو. ايش معنى النول او ايش معنى الريفرنس نود؟
الريفرنس نود طبعا اللي بدي اعتبره انه جهده بيساوي صفر، واحنا مخيرين نختاره وين ما بدنا. بنميزه في الدائرة الكهربية باستخدام احد الرموز الثلاثة، وكلهم بيعبروا على ايش؟ على الريفرنس نود. ولكن الرمز هذا بالذات، هذا لما بيكون الشاصي هو النول. يعني في السيارة مين الريفرنس نود تبعتك؟ اللي هو الشاصي تبع السيارة. لما بتتكلم على جهاز الكمبيوتر مين الارض تبعك؟ الشاصي تبع ايش؟ الجهاز. ولذلك بتلاقي في خط طالع من المذر بورد، هذا بسموه اللي هو الريفرنس بوينت، موصل في مين؟ في الشاصي، وبالتالي بفرق في مين؟ في الشاصي، بياخذ الرمز هذا. احنا بالنسبه لما بتكون الكره الارضيه هي الريفرنس نود تبعتي. طبعا انت بتعرف انه اي مبنى موجود في هذه في اي منطقه بيبقى طبعا مصمم انه في عندك خط ارضي للكهرباء مشبوك في داخل البطون في السياخ الحديد، وفي بفرغ وين؟ بفرغ في الكره الارضيه، وبتستوعب قد ما بدك. هلقيتها يرمز له في الرمز الدائره الكهربيه اما بالسهم هذا او بالسهم المخطط. احنا في الكتاب حنتعامل مع مين؟ مع السهم الوسط. اذا من هنا طالع لن ترى الا الخط اللي هو طويل وبتناقص، هذا بسموه الريفرنس نود تبعك. هذا هو الريفرنس نود، هذا يستخدم كريفرنس نود، ولكن اذا استخدم فانا بتكلم على مين؟ على الشاصي تبع الجهاز وليست الكرة الأرضية. إذا a reference node is commonly called the ground since it is assumed to have zero potential. هذا بالنسبة للنيش للفرضية الأولى. الفرضية الثانية إني أنا باجي للدائرة الكهربية. الآن الجراوند تبعي وين؟ اللي هو المنطقة هاي. إيش معنى؟ هذا كله نود واحد. رحت إيش جمعتهم كلهم في نود سميته الأرضي اللي هو الجراوند، وبينما النود اللي هان والنود اللي هان سميتها بواحد واثنين. واضحة الفكرة؟ إذا هيك أنا بكون خلصت الخطوة الأولى والخطوة الثانية، وهدول أساسيتين. في أي دائرة كهربية بتشوفها بدك تحدد النودز تبعتها، وتعلمت كيف. النودز هنا عندك نود، هي هدول التنتين مع بعض، وهي كمان نود، وهذه كمان نود. إذا هذه الدائرة كم نود فيها؟ 3 نود. هدول الثلاثة نود باخذ منهم واحدة بسميها الجراوند، وهذه بسميها 1 وهذه بسميها 2. هيك أنا بكون خلصت الخطوة رقم إيش؟ رقم 2. الخطوة رقم 3 بدنا نحدد الكرنت. الآن بدي أجي أشوف الكرنت اللي بمر. أنا عندي هنا تيار بمر عند النقطة هذه، عند النود هذه بتفرع هيك وهيك، بعدين عندي تيار بتفرع هيك وهيك. إذا أنا بحدد عدد التيارات حسب المطلوب، وبعطيهم أسماء منطقية. إيش معنى أسماء منطقية؟ يعني ما مثلا باجي بقول هنا R1 بتفرع إلى R2 وبنزل هنا R3. لما باجي هنا بقول هنا R2 برضو، لأنه طالع لأنه المقاومة الواحدة بمرش فيها غير إيش؟ تيار واحد، لأنه طالع منها إيش؟ R2. باجي هنا بقول تيار I3، هذا تيار I5. تيار I1 قيمته 1 أمبير، تيار رقم 5 4 أمبير. يبقى عندي أحسب التيار I2 I3 وI4. هيك أنا بكون حددت اللي هو التيارات. لما بحدد التيارات باجي عند العقدة الأولى وبطبق كيرشوف كارنت لو، وباجي عند العقدة الثانية بطبق كيرشوف كارنت لو. وكلكم بتعرفوا عند العقدة اللي داخل على العقدة بياخد موجب، واللي طالع من العقدة بياخد إيش؟ سالب. خلصت الخطوة الثالثة. الخطوة الرابعة إيش بعمل؟ بستبدل قيم التيار الكهربي بقيم الإيش؟ الفولتج اللي هو النود فولتج. إذا Ohm's law are expressed using إيش؟ the current in term of node voltages. هلقيتها أنا بدي إياك تتخيل معك هذا V1، هذا إيش سميته؟ سميته V1، هذا سميته V2. هذه العقدة V1 و V2. هذا إيش سميتها؟ V نوت اللي هي صفر، صح ولا لا؟ هلقيتها في أنت افترضت عندك تيار سميته I2، هذا التيار I2. هلقيتها I2 إيش بيساوي؟ من الجهد العالي ناقص الجهد المنخفض على قيمة المقاومة. إذا بتعوض في معادلات التيار الكيرشوف كارنت لو، بتعوض عن قيمة كل تيار بالنود فولتج، لأنه التيار وين داخل؟ داخل على النود هذه. إذا كان رايح على رقم 6، يعني إذا كان التيار رايح I3 رايح هيك، فإيش قيمة التيار؟
قيمة التيار V1 ناقص V2 على 6. ماخد بالك؟ طيب هيك انت بتكون طبقت خطوات قانون كيرشوف. بيطلع عندك معادلات بايش؟ بالمجاهيل V1 وV2 وV3 وV4. مين هي الV1 وV2؟ هي النود فولتج. اذا انت استخدمت في النودال اناليسيز على الكيرشوف كارنت لو وحولتها الى ايش؟ حولتها الى النود فولتج. لما حولتها الى النود فولتج صار عندك 2 نودز، صار عندك معادلتين. 3 نودز عندك 3 معادلات. بتحسب الفولتجز، اما بتحلهم حل اللي هي بتسموها simultaneous equation، بتحلهم مع بعض عشان تطلع القيم المجاهيل تبعتك V1 V2 V3. ومن ثم إذا أردت أن تحسب التيارات بترجع لمعادلة التيارات. هذه طريقة سهلة وبسيطة ومش معقدة. خلينا نشوف الكلام هذا من خلال تطبيق هذه الخطوات. اجتك الدائرة هاي، انحجز الكابيتال I1 للمصدر الكرنت سورس الأول، وانحجز الكرنت I2 للمصدر مين؟ الثاني، وعندك شبكة المقاومات اللي انت شايفها أمامك. اول خطوه بعملها زي ما انت عارف بحدد النودز تبعتي. انت بكل بساطه كم نود عندك هان؟ هذه واحده، هذه هي بدي احط عليها علامه، هاي رقم 1. وفي عندك هدول كلهم نود، وهذه كمان نود. اذا عندك 3 نود، مظبوط ولا لا؟ اذا هدول ال3 نود بيؤدوا الى انك انت تسميهم كالتالي. طلع معايا. اول شيء بحط الايرث اللي هو الجراوند، هذا هو اخذت هدول النقاط كلهم سميتهم جراوند. الان النقطة هذه سميتها 1 وهذه 2، وبالتالي هذه النود إلها بوتنشال اسمه V1، وهذه إلها بوتنشال V2. V1 هذا قيمته من وين جاية؟ بالنسبة لمين؟ للأرضي. لأن أنت لو حطيت فولت ميتر هنا حتقيس مين؟ حتقيس قيمة V1 بالنسبة لمين؟ للإيرث. وV2 أيضا بالنسبة للإيرث. الآن بعد ما أنت انتقلت إلى الخطوة الثانية، إذا حددت V1 وV2. إن العقدة الأولى إلها V1، العقدة الثانية V2. الخطوة الثالثة بدك ترسم اتجاه التيار. إيش معنى اتجاه التيار؟ بتفترض I1 خشش زي هيك، بعدين بيجي بتفرع هنا إيش؟ خلينا نقول هذا مثلا هنا بخش I1، بلاش نقول I1، بنزل في المقاومة R1 I1، وبروح على المقاومة R2 I2، وبيطلع على وبنزل على المقاومة I3. ايش بنسميه؟ I3. انتقل معايا الآن للخطوة الثالثة. الخطوة الثالثة لاحظ هنا التيار اجى عند العقدة هذه تفرع، نزل I1 في المقاومة R1 وراح I2 في المقاومة I2. إذا أول معادلة بتكونها ايش هي؟ I1 بتساوي I2 زائد I1، وفي عندك I2 هي طالع هيك، هذا بكمل I2. الآن لاحظ برضو I2 استمر في نفس المقاومة. الآي اللي عند العقدة هذه ايش اجا؟ اجا عندك تيار من فوق اسمه I2، واجتمع مع I2 اللي جاي من المقاومة، نزلوا مع بعض باسم جديد اسمه I3. إذا صار عندك الآن تشكيلة من المقاومات السمول لتر I1 I2 I3، وعندك I1 وI2 كابيتال لتر، لأنه هدول الكرنت سورس قيمتهم بتكون معطاة، عشان هيك كتبتهم كابيتال لتر. بعد ما حددت الرسمات هذه ضايل أعمل تطبيق الكرنت لو، كيرشوف كرنت لو KCL. إذا at node 1 we apply كيرشوف كرنت لو. قبل ما تكتب المعادلة، قبل ما تشوف المعادلة بدي اياك تكون انت شفتها، احنا حكيناها قبل شوية. ايش اللي داخل على العقدة هذه؟ I1 خشش على العقدة، متفرع الى الجزء العلوي I2 كابيتال I2، ورايح على المقاومة R2 I2، ونازل I1. اذا صار عندك I1 داخل بيساوي I2 خارج زائد I1 زائد I2. نيجي الآن للكرنت لو، كيرشوف كرنت لو عند العقدة الثانية. العقدة الثانية مين داخل عليها؟ كابيتال I2 وسمول I2، وطالع منها I3. إذا صارت المعادلة I2
زائد اي 2 سمول بتساوي ايش؟ اي 3. في اسهل من هيك؟ هذه الكرنت لو. الخطوه الثالثه بدي استبدل الاي 1 والاي 2 والاي 3 السمول لتر بقيمه الفولتج من خلال قانون اوم. فايش بصير عندك؟ اذا we apply Ohm's law to express the current in the term of the node voltage. اقول لك كيف. هلقيتها اي 1 بتسيبها زي ما هي لانها قيمتها 5 امبير معطاه، واي 2 بقيمتها 2 امبير معطاه. تعال بالنسبه لاي 1، هلقيتها اي 1 هذه ايش بدها تساوي؟ اي 1 ايش بدها تساوي؟ احسنت، في 1 ناقص 0 ناقص 0 على مين؟ على ار 1. طيب اي 2 في الحاله هذه ايش بدها تساوي؟ اي 2 وين رايحه؟ في 1 الى في 2. في 1 ناقص في 2 على ار 2. اما بالنسبه لاي 3 بتساوي في 2 ناقص 0 على ايش؟ على ار 3. انت بعد فتره حتبطل تكتب ناقص 0، بس انا كتبت لك اياهم هان عشان تضلك متذكر، عشان لما تيجي تراجع. هذا بالنسبه لمين؟ بالنسبه للنودل فولتج. انتبه انه الكرنت must always flow from higher potential to lower potential. هذا احنا بالنسبه لنا صار بالنسبه لنا ايش؟ دارج، لانه كل الشابتر الثاني والشابتر الاول على ايش بيعتمدوا؟ على تحديد اتجاه الكرنت. الكرنت من وين كان يمر؟ من الهاي بوتنشال الى اللو بوتنشال. اوكي؟ طيب اذا صار عندي الان خبره واسعه في استبدال قيم هذه التيارات بما يساويه من قيم الفولتج او النود فولتج. اذا اي 1 زي ما انت حسبت لي اياها توي بتساوي في 1 ناقص 0 على ار 1، وعندك اي 2 اللي هي هذه من في 1 لانه من هاير فولتج الى ايش؟ الى اللو، من الهاي الى اللو. في 1 ناقص في 2 على ار 2، واخيرا ار 3 او اي 3 بتساوي في 2 ناقص 0 على ايش؟ على ار 3. الان نرجع لمعادلات الكرنت. معادلات الكرنت ايش كانت؟ انه اي كابيتال 1 تساوي اي 2 زائد اي 1 زائد اي 2، واستخدمت الالوان عشان تميز كيف بدي اعوض. الان اي 1 قيمتها معروفه، اي 2 قيمتها معروفه، بستبدل اي 1 بما يساويه. ايش بتساويه؟ في 1 على ار 1، وبستبدل اي 2 بايش؟ في 1 ناقص في 2 من هنا. هلقيتها انت ايش مهمتك؟ عندك معادله بكم مجهول؟ في 1 وفي 2. اما بالنسبه للمعادله الثانيه ايش بتساوي؟ بتساوي اي 1 اي 2 بتساوي اي 2 زي ما هي قيمه ثابته، زائد مكان اي 2 بتحط قيمتها في 1 ناقص في 2 على ار 2، ومكان اي 3 بتحط قيمتها في 2 على ايش؟ ار 3. اذا صار عندك معادلتين بمجهولين بتحلهم مع بعض، انتهت الحل. اذا الخطوات سهله وبسيطه. بتحدد الريفرنس نود رقم 1. رقم 2 بتحدد النود فولتج. رقم 3 بتطبق الكيرشوف كرنت لو. رقم 4 بتعوض بقانون اوم عن كل قيمة كرنت باستخدام الفولتج او النود فولتج، ومن ثم بتعود بتصفط معادلاتك. الان بقيت الشغل هذا شغل رياضيات. اوكي؟ هذا بس بالنسبة إلي. The final step is to solve the node voltage. See the following example. ننتقل لحل بعض الأمثلة والتمارين، لأنه أي طريقة بنفهمها لا نفلح باستخدامها إلا بحل أمثلة وتمارين. أوعك تفكر حالك أنك أنت عرفت الطريقة معناته عرفت تستخدمها. معرفتك بالشيء يجب أن يترجم إلى استخدام. خلينا نشوف كيف. الدائرة هذه بالأغلب أنا بحدد لك النود رقم 1 والنود رقم 2 عشان أوحد النغمة بيناتنا كلنا، عشان ما يجيش واحد يروح يحط مكان 1 2 ومكان الأرض يحط 2 وهنا يحط الأرض. لا، الحلول كلها صح، بس حيتغلب المصلح في تتبع كل طالب كيف حل. فأنا حددت لك، قلت لك اعتبر الريفرنس نود تبعتك هي هاي، واعتبر ان النود رقم 1 والنود رقم 2 اللي هي النون ريفرنس نود. وايش طلبت منك؟ طلبت منك بس تحسب ذا نود فولتج
in the circuit. إذا عرفت النود فولتج in the circuit تستطيع معرفة قيمة الجهد هنا، وتستطيع معرفة قيمة الجهد هنا، وتستطيع معرفة التيار المارر هنا. لكن أنا طلبت منك تحسب النود فولتج فقط، بمعنى بدي إياك تجيب قيمة V1 وقيمة V2. الحل بكل بساطة بدنا نحط الأسهم تبع التيارات، لأنه هو سهل لي وين V1 وين V2. الآن اطلع معايا، بنبدأ من أقصى الشمال وباخد الباور سبلاي التيار ال5 أمبير هدول، بعطي له الاسم I1 سمول، وممكن تعطي له I كابيتال 1 برضو وليكن. حجزنا له I1 سمول، I1 بيساوي 5 أمبير. لما بنزل I1 هنا بتفرع عند النود هذه، بروح على اليمين I2 بمر في ال4 أمبير 4 أوم، وبنزل لتحت I3. الآن بيجي للعقدة الثانية بخش عليه I2 برضه، وبتفرع إلى الأسفل I3، ومن الباور سبلاي هذا بيطلع I4، وبيطلع فوق إيش؟ I1 مرة ثانية. إذا في كل برانش أو في كل إليمنت بخش فيها تيار وبيطلع قيمته نفس التيار. أوعك تروح تحط هنا I2 وهنا I3. أما أنت مخير تسمي هذا I5 تسمي هذا I2، بدل I5 تسميه I3، لا تفرق معك. لازم بس يكون تسمياتك لها نوع من المنطق والصحة. اوكي، اللي بخش على المقاومة 4 أمبير هو كان I1 أو I2 أو I3، لازم يطلع منها نفس الايش؟ نفس التيار. هذا بالنسبة إلي. الخطوة اللي بعد كده باجي عند العقدة الأولى وبطبق القواعد التالية: I1 داخل، I2 طالع، I3 طالع. إذا القانون الأول إيش بقول؟ I1 تساوي I2 زائد I3. الخطوة اللي بعد ذلك بنيجي الآن بنحسب قيمة الجهد. هلقيتها قيمة I1 5 أمبير، أنا معطيك إياها. أما بالنسبة ل I2 اللي هي تفرعت في المقاومة من V1 إلى النود V2، فايش بتساوي؟ V1 ناقص V2 على قيمة المقاومة 4 أمبير. أما بالنسبة ل I3 اللي بالأخضر، I3 اللي هي هاي، هذه راحت من V1 إلى الريفرنس نود، إذا صارت V1 على مين؟ على 2. فانتقلت من معادلة الكرنت كيرشوف لو إلى معادلة النود فولتج، وهذه المعادلة رقم 1. أنت مخير إنك تحط معادلة التيار ورا بعض وبعدين تعوض بالفولتجز، أو تخلص واحدة واحدة مباشرة. الآن أنا عندي هنا 5 4 2، اضرب لي المعادلة كلها في 4. إيش بصير عندك؟ 20 تساوي V1 ناقص V2 زائد 2 V1. ال V1 اتكررت مرتين، V1 وزائد 2 بصيروا 3 V. إذا بيطلع معك إيش؟ 20 تساوي V1 ناقص V2 ناقص إيه زائد إيش؟ V2 V1. جمع هذه مع هذه، إذا صارت عندك 3 V1 ناقص V2 تساوي إيش؟ 20. هذه بالنسبة إلي المعادلة رقم مين؟ رقم 1. من وين إجت؟ إجت من النود رقم 1. تعال معايا ونكرر هذه الخطوات على النود رقم 2. نفس الرسمة هي الأسهم هي صح. هذا هي النود تبعتي، حواليها كم سهم؟ 4 أسهم. الكرنت لو، كيرشوف كرنت لو، إيش بقول لي؟ بقول لي داخل عليها I4 اللي هو 10 أمبير، ودخل عليها I2، وطلع منها I1 وطلع منها I5. إذا صارت المعادلة حاصل جمع I2 زائد I4 تساوي I1 زائد مين؟ زائد I5. هذا بالنسبة لمين؟ بالنسبة للمعادلة. الآن بيجي عندي شغل هنا. لاحظ المعادلة هذه انبنت صح بناء على ايش؟ على الأسهم اللي بالأحمر اللي انت حطيتها، بناء على التيارات اللي انت حطيتها. الآن اطلع لي على I2.
اي 2 مرة ثانية هي في 1 ناقص في 2 على 4. طيب بالنسبة لاي 4، اي 4 اللي هي 10 امبير، هيها اي 4. وبالنسبة لك اي 1، ايش هي اي 1؟ اي 1 5. اذا ضل عندك اي 5 اللي هي وين رايحة؟ من في 2 على 6. اذا صارت عندك المعادلة زي ما انت توقعت، في 1 ناقص في 2 على 4 زائد 10 يساوي 5 زائد ايش؟ زائد في 2 ناقص 0 على 6. الآن لو ضربت هذه المعادلة كلها في 12 هيطلع عندك هنا 3 زائد 120 يساوي 60 في 2 في 2. هتجمع وتحط الأرقام تجمعها مع بعض، فال60 هتروح على 120 هيضل عندك 60 وهتنقل هدول على الطرف الثاني، فهتصير عندك إذا ناقص 3 في 1 زائد 5 في 2 بتساوي ايش؟ 60. طبعا انت انتبه لما انا رتبت المعادلة بديت في 1 زائد في 2 تساوي كونستانت. انت بامكانك ترتبها كالتالي: كونستانت زائد المتغير الاول زائد المتغير الثاني، بس المعادلتين لازم يكونوا ايش؟ فيهم تشابه. فيهم ايش؟ تشابه. لذلك الان صار عندك معادلتين، ففي عندك طريقتين للحل. الطريقة الأولى اللي هي الإليمينيشن تكنيك، عملية الحذف، والطريقة الثانية بنسميها كرامرز رول اللي هي طريقة المصفوفات. طريقة الإليمينيشن إنك أنت بطريقة أو بأخرى تتخلص من مين؟ من أحد المعاملات. يعني لو أنا ضربت المعادلة هذه في 1 وهي ضربتها في 5 فصار هذه وهذه راحوا مع بعض. لكن اوتوماتيك لو انت طلعت على المعادله هاي الثلاثه والناقص 3 بيطيروا مع بعض. طيب كيف بدهم يطيروا مع بعض؟ بتجمع المعادلتين. اذا جمعت المعادلتين مع بعض فبتصير ناقص في 2 زائد 5 بيعطي لك 4 في 2 بيساوي 80. اذا في 2 بيساوي 20. هذه الاليمينيشن. اذا عرفت ال20 انها في 2 معناته في 1 بتعوض عنها في اي معادله من المعادلتين اللي فوق، فبتطلع معك في 1 بتساوي 40 على 3 13.3 فولت. هذه الطريقه بتسمى طريقه الاليمينيشن، وهي طريقه سهله لما يكون عندك معادلتين متغيرين. باخد بالك؟ خلينا الان نشوف كيف بدي احسب التيارات لو طلب منك، هو ما طلبش منك. التيار الاول معروفه قيمته كانت 5 امبير. التيار الثاني لما انت جيت حسبته ايش طلع عندك؟ اي 2 في 1 ناقص في 2 على 4 بيساوي كام؟ سالب 1.6. معناته التيار في الحقيقة مش رايح من في 1 لفي 2، هو رايح من في 2 الى في 1. وهذا كلام منطقي لانه طالع من ال10 امبير وخاشش على ال5 امبير. ولذلك لما انت افترضته في هذا الاتجاه حد قال لك غلط؟ بالعكس انت اشتغلت صح، ولا يعيبك شيء على الاطلاق. اللي يعيبك شغله واحده بس، اذا انت كتبت في 2 اي 2 هنا وطلع من المقاومه اي 3، هذا معناته انت مش فاهم كهرباء. اما اذا طلع عندك بالسالب فهو ايش؟ بهذا الاتجاه. ولو انت اخذته في الاتجاه هذا كان كل معادلاتك انعكست وكان طلع معك بالموجب. اذا القضيه انه ما نتغلبش كثير في الاشارات. اي 3 بتساوي في 1 على 2 اللي هي بتطلع 6.6، اي 4 طلعت واي 5 طلعت. طريقه من اجمل ما يمكن واسهل ما يمكن، بسموها النودل فولتجز. وبالتالي انا تعاملت مع 2 نودز بدل ما اتعامل مع 1 2 3 4 5، او بدل ما اتعامل مع مين؟ مع 1 2 3 مقاومات. ليش؟ لانه اختصرت المعادلات، حليت معادلتين بدل ما حل ايش؟ بدل ما حل 3. تعالوا نيجي لطريقة المصفوفات. هلقيت نفس المعادلتين اللي هم معروفين امامك، المعادلة الاولى والمعادلة الثانية. ايش بتلاحظ؟ ترتيب المعادلة في 1 قبل في 1 وفي 2 تحت في 2 اجت في المرتبة الثانية.
الحد الثاني اللي هو في 2 يساوي 20 و60. الآن طريقة كرامر رول ايش بتقول لي؟ بدي ارتب المعادلة في صورة مصفوفة. ايش بعمل مصفوفة؟ باخد معاملات الفي 1 3 وناقص 1 وتحتيها ناقص 3 و5، بضربها في في 1 وفي 2 تساوي 20 و60. بدي اطلع المحدد تبع المصفوفة اللي هو الديتيرمنت تبع المصفوفة، وبعدين بدي اطلع في 1 وفي 2. اذا انت بيلزمك تطلع 3 شغلات. اول شغلة اللي هي الدلتا، بعدين بدك تحسب دلتا 1 ودلتا 2. ليش؟ لانه في الاخر في 1 ايش بدها تساوي؟ قيمة في 1 هذه بدها تساوي دلتا 1 على دلتا، وفي 2 بدها تساوي دلتا 2 على دلتا. طبعا طريقة جبرية حسابية بسيطة وستريت فورورد، بتنفذها مباشرة بيطلع لك الإجابة. طيب خد بالك معايا، أول شيء بدي أطلع المحدد دلتا. إيش بعمل؟ بضرب 3 في 5 ناقص 3 فبيطلع 12. هذه سهلة. ليش؟ لأنه عبارة عن عمودين وصفين. لما بصيروا 3 أعمدة و3 صفوف ساعتها بدنا نتصرف. الآن دلتا 1 في 1 كيف بدي أحسبها؟ بدي أحسبها من خلال إيجاد دلتا 1 على دلتا. فبدي أروح أستبدل مكان معاملات الفي 1 بدي أحط مكانها 20 و60. فبتيجي 20 و60 هنا ناقص 1 و5. 20 في 5 ب100 ناقص 60 بيطلع معك على 12 13.33. وفي 1 تو طلعت معك 13.33. اما بالنسبه لفي 2 فانت بتشيل الناقص 1 وال5 وبتحط مكانها مين؟ ال20 وال60. فبيطلع معك 3 في 60 180 ناقص زرد زائد 60 بيطلع معك 20 فولت. اذا انت هيك وصلت للاجابات تبعتك باستخدام المصفوفات. نزيد العقدة 1 2 3. طبعا لما بتزيد عدد العقد بزيد عدد البرانشز، بزيد عدد اللوبس، فبتصير اصعب شوية. ولكن انتبه انه لعند الان فيش عندي فولتج سورس. ايش في عندي؟ كارنت سورس، وفي عندك مجموعة من المقاومات. والكارنت سورس هذا من النوع التالي: كارنت كنترول كارنت سورس. من وين قيمة الاي اكس هذه بجيبها؟ هي قيمة التيار اي اكس اللي مار هنا. اول خطوة بحدد الريفرنس بوينت، هي الريفرنس فولتج التي جمعت كل الاليمنتس هاي مع بعض. هذه هي انه الفولتج زيرو. بعدين ببدأ من اليسار، في عندي نود اللي هي هذه كلها عبارة عن 1، وهذه كمان تفرع، هنا نود هي 2، وهنا في نود هي 3. الخطوة التي تلي ذلك هي وضع الأسهم تبعت التيارات. طبعا بدي افترض انه في تيار بمر في الفرع هذا، وفي تيار بمر في الفرع هذا، وفي تيار بمر في الفرع هذا، وفي تيار بمر في الفرع هذا. سميهم زي ما بدك، سميه هذا اي 1، هذا اي 2، اي 3، اي 4، انت حر. سميه هذا اي 1، اي 2، اي 3، اي 4، انت حر، تفرقش معك خالص. ماشي الحال؟ طيب ايش المطلوب منك؟ determine the voltages at the node. determine the voltage at the node. ممتاز جدا. بنيجي للتيارات وبنرسمها كالمعتاد. ال3 امبير طالعه رايحه على العقده، معروف هذا الكلام. اتفرعت الى اليمين، قال لك الفرع هذا ماخذ اسمه اي اكس الذي يتحكم في الكرنت كنترول كرنت سورس. وما يتبقى من ال3 امبير طلع وين؟ على المقاومه 4 اوم، وبدي اسميه اي 1. هل لقيت اي 1 من وين ببدا؟ ببدا من العقده هذه، بضله ماشي في المقاومه بنزل على العقده هاي. إيه كله هذا اسمه اي 1. الان اي اكس اللي خش على المقاومه طلع من نفس المقاومه، دخل على العقده الثانيه وتفرع الى اي 2 واي 3. وبالتالي عند العقده الاخيره اجاها 2 اي اكس من الكرنت سورس، واجاها كمان اي 1 وخش عليها ارضا اي 2.
اللي جاي من مين؟ من المقاومة 8 اوم، وطلع منها مين؟ التيار الاثنين اي اكس. اذا كم عقدة عندي؟ كم مرة بطبق الكيرشوف كارنت لو؟ 3 مرات. خلينا نبدأ بالعقدة الأولى. العملية روتينية ومتكررة. العقدة الأولى مين دخل عليها؟ 3 أمبير تساوي اي اكس زائد اي واحد. لعندنا ممتاز. الخطوة الثانية الثلاثة بتضلها زي ما هي. الاي واحد ايش بعوض عنها؟ من وين لوين؟ في واحد ناقص في 3 على 4. في واحد ناقص في 3 على 4. طيب الاي اكس واضح جدا انها في واحد ناقص في 2 على 2. ماشي الحال؟ هل لقيتها هذه بالنسبة إلي بدي احطها في صورة ابسط من هيك، فبضرب فيها كم؟ بضرب في 4. اذا ضربت في 4 طلع معك 3 في 1 ناقص 2 في 2 ناقص في 3 بيساوي ايش؟ 12. ولاحظ اهمية الترتيب. ترتيب ايش بدأ؟ اخذت في 1 على اقصى اليسار، في 2 في 3 وتساوي 12. لكن لو انت اشتغلت كالتالي: ناقص في 3 زائد في 3 في 1 ناقص 2 في 2، ما غيرتش شيء في المعادله، هي بس الافضل انه يكون شغلك مرتب، بتبدا من اصغر وحده لاكبر وايش؟ عقده. اكثر من هيك بقدرش ابسط. هذه المعادله رقم 1 كم مجهول فيها؟ 1 2 3. بنسمي 3 معادلات. بننتقل الى العقده الثانيه عشان تعطيني المعادله اللي بعدها. العقده الثانيه ايش بتقول لك؟ داخل عليها اي اكس وطالع منها اي 2 واي 3. ممتاز جدا. في الحاله هذه اي اكس يساوي اي 2 زائد اي 3. اي اكس لسه انا معوض عليها قبل شويه، في 1 ناقص في 2 على 2، واي 3 هي في 2 ناقص 0، يعني في 2 على مين؟ على 4. فبتعطي لك المعادله الجميله هاي. بضرب في 8، فالثمانية بتروح، وهنا 8 على 4 بيعطينا 4، وهنا 8 على 2 4. بجمعهم مع بعض بيطلع معاك المعادلة الثانية: ناقص 4 في 1 زائد 7 في 2 ناقص ايش؟ في 3 بيساوي ايش؟ بيساوي 0. ورتبت حرصت ترتيب المعادلة يكون على نفس النسق: في 1 بعدين في 2 بعدين في 3، لأنه أنا بهمني معاملاتهم هدول في المستقبل. طبعا انت المفروض تتدرب في البيت على حل هذا السؤال والوصول الى ايش؟ الى الخلاصة. ماشي؟ الان تبقى لدي العلاقة الثالثة، لانه 3 مجاهيل. فمن وين بجيبها؟ من في 3. في 3 مين طالع منها؟ 2 اي اكس وداخل عليها اي 1 واي 2. اذا صار عندي اي 1 زائد اي 2 بيساوي 2 اي اكس. هل لقيتها؟ بعوض عن اي 1 زي ما انت عارف. ايش ايه اي 1؟ مرة ثانية في 1 ناقص في 3 على 4، واي 2 نفس الكلام. اي 2 وينها اي 2؟ في 2 ناقص في 3 على 8. ايش بتساوي؟ 2 اي اكس. طب اي اكس لحالها ايش بتساوي؟ في 3 هي عبارة عن في 1 ناقص في 2 على 2. هيك بكون صفطت ايش؟ المعادلة. برضو مرة ثانية بضرب في 8 وبحصل على المعادلة في 1 ناقص 3 في 2 زائد في 3 بيساوي ايش؟ 0. بصفط المعادلات الثلاثة هدول مع بعض. لازم يكونوا قدامي عشان ما اغلطش، لانه مش معقول احفظهم. وبستخدم الكريمرز رول. بحط المحددة. فمعاملات المعادلة الأولى 3 وناقص 2 وناقص 1 وناقص 4 و7 وناقص 1 و2 وناقص 3 و1 مضروبة في المصفوفة في 1 في 2 في 3 اللي هي المجاهيل تساوي 12 و0 و0. 12 و0 و0. الآن
هذه المحددة عبارة عن ايش؟ 3 أعمدة في 3 صفوف. انت عندك كذا طريقة عشان تجيب الايش؟ المحدد اللي هو determinant. انت بامكانك ايش تعمل؟ تقول ال3 هذه مضروبة في 7 في 1 ناقص هدول، صح ولا لا؟ زائد هذه في هاي، بعدين بتيجي بتاخذ المعامل تبع الاثنين. طيب في طريقة ثانية، الطريقة اللي مستخدمها في الكتاب أنا وجدت إنها أجمل وألطف وأسهل. إيش بعمل؟ أول شيء بدي أحسب V1 اللي هي دلتا 1 على دلتا، V2 بيساوي دلتا 2 على دلتا، وكل هدول طبعا معتمدين على المحدد تبع المصفوفة اللي هو الدلتا. خليني أحسب دلتا. طبعا عشان اجيب انا دلتا 1 ايش بعمل؟ بشيل العمود الاول وبحط مكانه 12 0 0. لما بجيب دلتا 2 بشيل العمود الثاني وبحط مكانه هذا، ولما بجيب دلتا 3 بشيل العمود الاخير. ووجود الاصفار هذا بسهل علي العمليه الحسابيه، لان الضرب في الصفر بيعطيني بصفر. طيب عشان احسب الديتيرمنت راح امسك السطرين الاوليين، الصفين الاوليين، واكررهم تحت، ومن ثم ببدا من اليسار وبضرب ال3 هدول، بجمع عليهم ضرب ال3 هدول، بجمع عليهم ضرب ال3 هدول، بطرح منهم حاصل ضرب ال3 التانيين. انتبه معايا، 3 في 7 ب21 زائد كم؟ 12 في -1، إذا سالب 12 زائد 2 سالب 4 زائد 4 زائد 4. لاحظ معايا، 21 ناقص 12 زائد 4، بعدين ناقص 1 صارت زائد 1. 7 في كم هذه؟ في 2. 7 في 2 بكم؟ 14. ناقص اللي بعده ناقص 1 في ناقص 3 في زائد 3 صارت ايش؟ صارت موجب 9، وفي ناقص من برا اذا ناقص 9. بعدين في عندك 1 في ناقص صارت زائد 8، وفي ناقص من برا صارت ناقص 8. بعطي لك الإجابة الكاملة اللي هي 10. إذا أنت حسبت المحدد تبع المصفوفة ب10. الآن باجي بحسب دلتا 1، بحسب V1. كيف بدي أحسبها؟ بقسم دلتا 1 على قيمة المحدد 10. هل هذا عرفناه. الآن باجي للمحدد بستبدل الصف الأول ب 12 0 0، خلصنا. وبعدين باخد أول صفين وبكررهم تحت، وبعيد العملية. من أقصى اليسار بضرب 12 في 7 في 1 زائد 0 في ناقص 3 في ناقص 1 زائد هذا الكلام. الغلط هنا بصير وين؟ إنك ما تتبعش الإشارات، تغلط في الإشارات. المهم في الآخر بيطلع معك 84 وزائد 0 زائد 0 ناقص 0 ناقص 36 ناقص 0 بيساوي ايش؟ 48. طبعا وجود الأصفار هذا ايش؟ وين ما في خط بمر في الصفر اعرف انه راح بصفر. إذا أنت حسبت دلتا 1. الآن بنفس الطريقة بنحسب دلتا 2. ايش بعمل؟ باخذ العمود اللي في الوسط وبستبدله بايش؟ بدل ناقص 2 و7 و3 بحط مكانها 12 0 0. وبعدين بروح باخذ اول سطرين او اول صفين بكررهم تاني، ومن اقصى اليسار بضرب الثلاثه، بجمع ثلاثه، بضرب اول 3 زائد اول 3 زائد ثالث 3، وبطرحهم من اقصى اليمين الى هذا الشكل. هذه الطريقه بدي اياك تتعود عليها وتشتغلها في البيت 3-4 مرات على امثله مختلفه، حتى لو اجتك في الامتحان ما تخشش في موضوع ايش؟ الدربكه واللخبطه. اذا تي 3 تطلع ناقص 24 وتي 2 ودلتا 2 بتطلع 24. اذا في 1 بتساوي 48 على 10، وفي 2 بتساوي 2.4، وفي 3 بتطلع سالب 2.4. وطبعا هيك بكون انا ايش؟ استخدمت طريقة النودال اناليسيز مع طريقة الكريمرز رول حتى احسب قيم المجاهيل اللي هم مين المجاهيل تبعوني؟ النودال فولتجز. واذا عرفت النودال فولتجز
تستطيع حساب الكرنت والتيار. المسائل التالية حترك لك إياها، هذه بدي إياك تتمرن عليها بنفس الفكرة ونفس طريقة الحل، بس كونك إنك تتمرن عليها حتكون جاهز إنك ما تلخبطش في الامتحان، خاصة لما ناخذ الفولتج سورس مع النودل اناليسيز ونخش على موضوع الايش المش اناليسيز. فوعدني اليوم ان شاء الله انك تباشر في حل هذه المسائل، وحتى نلتقي في المحاضرة القادمة. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.